السلام عليكم الطلبة. اليوم غادي نبداو فيديو جديد اللي غادي نهضروا فيه على الكومبوزيسيون دي موفمون. Soit un repère R d'origine O et des axes X, Y, Z. On suppose que ce repère est fixe, c'est-à-dire absolu. كنقولوا absolu. Soit un autre repère R1 d'origine O1 et des axes X1, Y1, Z1, on suppose que le repère est en mouvement, c'est-à-dire mobile, ou là relatif. نرسموهم. هذا R، هذا مثلا هو R1، هذا يكون Z1 وهذا X1 وهذا Y1، هذا Z وهذا X وهذا Y، هذا O وهذا لوريجين O1. كاينين ثلاثة الأنواع ديال الموفمون. إلا خدينا مثلا هنايا واحد النقطة M، النوع الأول كيتسمى موفمون relatif. هو الموفمون ديال هاد البوان M بارابور لهاد الغوبير. كنفترضوا ان الغوبير اللي اون موفمون هو فيكس، هذا ما كنعتبروهش كاع، وكنعتبروا ان كاين عندنا غوبير واحد اللي هو هذا R1 وكنعتبروه فيكس، وكندرسوا الموفمون ديال النقطة M كتسمى mouvement relatif, mouvement de point M par rapport à R1. Deuxième type de mouvement s'appelle mouvement d'entraînement. هو الموفمون ديال R1 par rapport à R. هاد M كنعتبروها فيكس دون R1 وكندرسو الموفمون ديال هاد الغوبير بارابور على الغوبير ابسولو اللي كنعتبروه فيكس. وكاين تخوازيام تيب دو موفمون كيتسمى الموفمون ابسولو. هو الموفمون ديال بوان M ولكن بارابور على R. يعني كنشوفوا الموفمون ديال هاد البوان كندرسوها بارابور على لو روبير فيكس اللي هو R. الا كانوا عندنا 3 تيب دو موفمون يعني عندنا 3 تيب دو فيتاس. فيتاس ريلاتيف اللي هي الفيتاس دو M بارابور على R1 اللي في ديك لا سيتوياسيون كنعتبروا ان R1 فيكس وكندرسو الموفمون ديال النقطة M، يعني كنديرو الديريفي ديال O1M. علاش O1؟ حيت هو لوريجين ديال هاد الغوبير ريلاتيف sur dt par rapport à R1. كنفترضوا ان لي فيكتور يونيتير ديال هاد الغوبير فيكس ما كنديرو لهمش الديريفي، ولكن لي تيرم الاخرين كنديرو لهم الديريفي وكنلقاو لا فيتاس ريلاتيف. كاينه الفيتاس دونترينمون اللي هي قلنا لا فيتاس ديال هاد الغوبير اللي هو موبيل بارابور ا لو روبير فيكس. التعريف ديالها هي دي دو او1 sur dt plus oméga vectoriel o1 m. هو الموفمون ديال هاد البوان لوريجين O1 par rapport à O، يعني هاد O1 dérivé ديالو par rapport à le temps plus oméga vectoriel O1M. Oméga هي الفيكتور instantané de rotation اللي هي كديتيرميني لنا الروتاسيون suivant واحد لاكس ولا autour de l'axe. مثلا هي مثلا عندنا
الغوتاسيون autour de z. مثلا هاد لي زاكس كيدورو هكا و z مثلا فيكس، كتكون هكا مثلا واحد اوميغا فوا الفيكتور يونيتير ك، هما كيعطيوها في لي دوني شحال كتساوي. كاين troisième type de vitesse اللي هو لا فيتاس ابسولو، اللي هي الديريفي ديال OM sur dt par rapport à r. بحال اللي شفنا هنايا le mouvement de point M par rapport à le repère fixe اللي هو r. و la relation اللي كتربط لنا بين هاد les trois types de vitesse، la vitesse absolue كتساوي la vitesse relative plus la vitesse d'entraînement. Logiquement, la vitesse absolue هي la vitesse ديال M par rapport à R اللي هو fixe. وهاد الترم هذا الفيتاس ديال M par rapport لهاد الريبير اللي هو en mouvement plus le mouvement ديال هاد الريبير par rapport le repère fixe. يعني logiquement هادو راه خصهم يكونوا كيتساووا. دابا الا دزنا لي زاكسيليراسيون غادي نلقاو لاكسيليراسيون ابسولي اللي هي بحال لا فيتاس ابسولي، غادي نديرو الديريفي لا فيتاس اللي هي دي ديال لا فيتاس ابسولي سور دي تي بارابور على روبير ار، كنعتبرو ار هو اللي فيكس، ولا تو سامبلومون ديريفي او كاري دو او ام سور دي تي او كاري بارابور ا ار. نلقاو l'accélération relative هي الدérivée de la vitesse relative sur dt par rapport à R1 اللي هي tout simplement dérivée seconde de O1m حيت l'origine هو O1 ديال الريبير R1 sur dt au carré par rapport à R1. ونلقاو l'accélération d'entraînement اللي هي dérivée au carré ديال OO1 sur dt au carré plus dérivée ديال oméga de R1 par rapport à R sur dt vectoriel O1m plus oméga vectoriel oméga ديال R1 par rapport à R vectoriel O1m. وكنزيدو واحد لو تيرم واحد اخر اللي هو l'accélération de Coriolis. par définition هي 2 fois oméga R1 par rapport à R vectoriel VR. هنايا ديال اوميغا نقدروا نديرو R1 par rapport à R ولا R par rapport à R1 la même chose. هنايا راه vectoriel. ونلقاو ان l'accélération absolue كتساوي l'accélération relative plus l'accélération d'entraînement plus l'accélération de Coriolis. هاد لي غولاسيون هادو خص ضروري يكونوا معروفين، خصهم يتحفظوا، هما وديال لا فيتاس، تعرف شنو هو الغوبير فيكس والغوبير موبيل منين يتعطالك واحد الرسم، ولي فيتاس خلاص تا هما خصك تكون عارفهم. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس صغير اللي غنابليكيو فيه هادشي هذا ديال لي زاكسيليراسيون وديال لي فيتاس. الا كان شي سؤال ما تنساوش ديروه في الكومونتير، والا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وديروا ابوني الا كنتو ما دايرينهاش، تبارطاجيوها مع الناس اللي عندهم هذا الموديل. السلام عليكم.